هلاو، شلونكم؟ دجاج مشوي بالعسل، طعمه كلش طيب. تعالوا نشوف التتبيله. فصين ثوم مهروسات، عليهم ملعقة اكل معجون طماطم ونصف ملعقة معجون فلفل احمر حلو، عليهم ملعقة اكل لبن زبادي وملح وفلفل اسود وبابريكا واريجانو وبهارات دجاج مشكله. والمكون الجديد اللي ضفته بالتتبيله هو ملعقة اكل عسل، انطاها طعم خرافي. عليهم زيت زيتون ونص كوب مي، واخلط كل هاي المكونات والتتبيله لحد ما تتجانس عندي واضيفها على الدجاج. تقدرون تستخدمون دجاج كامل او قطع، بكيفكم. انا استخدمت افخاذ وسويت بها شرحات بهالشكل، وضفت وياها بوتيته مقطعتها بهالشكل. تقدرون تتركوها بالتتبيله ساعة 2 بكيفكم، او مباشرة مثلي. غطيتها بورق زبدة مبلل وراح ادخلها الفرن حامي مسبقا. استخدمت فرن انسايد بلتن الغازي، الرف الوسط، حرارة 200 إلى 220، تاخذ ساعة ونص، النار من أسفل فقط. من بعدها أخليها على الفوق لحد ما يتحمر ويصير عندي بهالشكل هذا. البوتيتا والدجاج ذابوا عندي على الآخر، طعمه كلش طيب، والعسل منطي بعد طعم أطيب. جربوه وقولوا لي رأيكم، بألف عافية.